يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت من خير القرون من بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من قرن الذي كنت منه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أبان مولده عن طيب أنصره يا طيب مبتدأ منه مختتمي يوم تفرس فيه البرص أنهما قد أنذروا بحلول البؤوس والنقم. وبعث إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الله حادث الأمم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقدعم.